Арбуз, арбуз, перни. انا منو اكل؟ ما تقول لي اكل منو؟ ها عمي، بس باوع لي شنو سويت لك. باع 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 باع، بس باوع لي هذا ال dress. باع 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 باع. عمي باوع، هو غير مفول. باع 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 باع. يوم الاكلة خاصة بميمي، طاسه مثقفين. اذا مو هاي، اي هاي وصلت لك. glass حليب، خاشوقه هنا، خاشوقه اللي هو اني، واني شكر يعني، اسف بعد ما عندي. بكن هون هر هون هنا مسكر، زيت ثلاث خواشيق، واحد، اثنين، ثلاثة. هو صار اكثر بس يلا غلس. وطحين قلاصين، وشوية ملح. خمرت 30 دقيقة. خلينا نبدي بيها. جيب معجون اسنان، شوية زيت الهنهون. وهسه فوتها بالفرن. باع باع باع. هاي مفوية والله.